قريبا وحصريا، قريبا وحصريا. الشاعر أبنى لكبر 2017 أحببناهم. لا يمي وحضنك واخبط الروحين، لا يمي وحضنك واخبط الروحين، ولا انت البعيد الما الك جيه. لا سرك مثل يوسف وشم ربير، ولا اقدر اضم اللي يحترق بي. حبك وين تاليه؟ عندي احلام صار سود، وانا اضحك واقول احلام وردي. لا تسألني بيك احتار، لا تسألني بيك احتار، قبل ما اعرف انت شبيك خليني اعرف شبيك. كنت عايش عيشة الما يدري ليش، كنت عايش عيشة الما يدري ليش، بالبراءة الغمزة بوسة عينه، وايدك ترفعها من تقرا الدعاء، وايدك ترفعها من تقرا الدعاء. ربي يجمع بالحلال اثنين، وهسه تدعي الغير شلون، وهسه تدعي الغير شلون، حيرت الاله. ادري يجمع لو يفرق بين، اغفى وافز مشتاق للما يشتاق، اغفى وافز مشتاق للما يشتاق. اهمس لملقى، اهمس لملقى ويصرخ بوجه فراق. افتح لروحي، افتح لروحي بروحي ويظل يبوق، وانا انصدم واتناسى واضحك وانباق. حبيت شكله وطلع مو كافي الشوف، حبيت شكله وطلع مو كافي الشوف. التين الاسود عشق من ينضاق، اي وسوالفك والضحكة والدمعات، اي مشتاق حتى الخزرة عيونك، اي وانفاسي هاي جارها ومخنوق، اي مليت ما اتحمل بدونك. وعلي بقلبه حكيك ونحضن واحكيه، كذاب من اقلك كلمة شلونك، كذاب من اقلك كلمة شلونك، ومو ثوب الحقد بس كاره الباعوك، مو ثوب الحقد بس كاره الباعوك، وحب الماخذك لو يقدر يصونك، وحب الماخذك لو يقدر يصونك، لو يقدر يصونك.